السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشان أطلعكم على أهم الأنباء بنعرف اليوم اجتماع المستشارة الألمانية مع رؤساء وزراء المقاطعات. طبعا الاجتماع مو مباشر، الاجتماع هاتفي. في خلاف كبير، المعلومات اللي عم ترجح الآن من الاجتماع أنه في خلاف كبير بين فريقين. الفريق الأول بقيادة رئيس وزراء مقاطعة بايان، ومعه أيضا الزالاند والبادن فيتنبرغ. إذا هالمقاطعات يلي هي مع اتخاذ إجراءات صارمة وفرض حظر تجول. وشفنا نحن إنه رئيس وزراء مقاطعة بايرن بادر قبل بيومين واتخذ إجراءات صارمة عكس كل المقاطعات الأخرى في ألمانيا. وبين فريق بزعامة رئيس وزراء مقاطعة نوردغان فستفالن NRV، بنعرف اللي فيها أكثر عدد من الحالات. الفريق الثاني هذا هو ضد اتخاذ هكذا إجراءات صارمة على الأقل في الوقت الحالي، وإنه هذا راح يكون فرض حظر التجول آخر إجراء يمكن القيام به أو يجب القيام به. إذا الخلاف كبير، ورئيس وزراء مقاطعة بايرن حسب المعلومات هدد في الاجتماع أيضا إنه ينسحب من الاجتماع. إذا موضوع الفيدرالية في ألمانيا عم بيؤدي لحدوث خلاف كبير، علما إنه الكل عم يتهموا رئيس وزراء مقاطعة بايرن زودا إنه كانوا متفقين إنه ما حدا فيهم ياخد إجراء أحادي الجانب، وإنما دائما يتم اتخاذ إجراءات على مستوى ألمانيا كاملة، وإنه هو بادر وعمل هيك خطوة رغم وجود هذا الاتفاق الشفهي على الأقل. اللي عم بيتم اتهامه إنه هو حاطط عينه على مركز المستشار القادم في ألمانيا. بنعرف ميركل لسنة الجاي، وبعدين ما رح ترشح حالها لفترة أخرى. وعم بيقولوا إنه هو حابب ربما يرشح نفسه لمنصب المستشار في ألمانيا، وبالتالي عم بيحاول يقدم نفسه إنه هو الشخص اللي حريص جدا على ألمانيا ومصالح الشعب الألماني، وإنه هو قادر على التحرك واتخاذ إجراءات كبيرة وجريئة أيضا في هالأوضاع، كأنه يقدم شخصه إنه هو كشخصية شخص مؤهل لقيادة ألمانيا. هاي المعلومات اللي رشحت لحد الآن عن الاجتماع، وتم إعلان إنه الساعة 5:30 الآن ستظهر المستشارة الألمانية مرة أخرى في لقاء صحفي، وعلى ما يبدو رح تطلع مرة أخرى الشعب الألماني على نتائج هذا الاجتماع. عم بيحاولوا الآن يرجعوا يلاقوا حل وسط يرضي جميع المقاطعات في ألمانيا، ورح نطلع ونعرف هذا الشيء الساعة 5:30. رح أرجع أعمل لكم فيديو أكيد أطلعكم على التفاصيل بعد ما أستمع بشكل كامل للمؤتمر الصحفي للمستشارة الألمانية. ولكن حبيت أن أقول لكم الصورة الحالية عن الأوضاع وأجواء هالاجتماع وشو طبيعة الخلاف، وليش عم يتطول الموضوع في ألمانيا لاتخاذ إجراء موحد. هدفي من خلال هالفيديو بس لكل الناس اللي عايشة في ألمانيا إنه أعطيكم صورة شفافة عن طبيعة الأحداث والأشياء اللي عم تجري في ألمانيا، مشان نقدر نفهم كمان طبيعة القرارات وشكل صدورها وليش دائما في هيك خلاف بين المقاطعات. شفنا كل مقاطعة تقريبا عم تاخذ إجراء مختلف بشكل أو بآخر عن مقاطعة أخرى. أتمنى أكون أفدتكم من خلال المعلومات. رح نلتقي بعد ساعتين ثلاثة مرة أخرى لما رح أنشر فيديو جديد عن نتائج المؤتمر الصحفي للمستشارة. تحياتي لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.